السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا السيونس الثانيه من السيري ديال الفورماسيون اللي كنا بدينا ديال ليتود غوتيير. من بعد لا سيونس الاولى اللي كنا شفنا فيها لي زيتاب جينيرال ديال اون ايتود غوتيير، اليوم ان شاء الله نحاول نبداو ليطاب الاولى اللي هي ليتود هيدرولوجيك دان بروجي غوتيير، واللي غنحاول نديطايوها اليوم ان شاء الله. غنشوفوا كاع لي زيتاب ديالها وكاع شنو كيدار فيها. الوغ لوبجيكتيف ديال ليتود هيدرولوجيك في ان بروجي روتير هو اننا نحددو لي ديبي دابور او لي ديبي ماكسيمال ديال لي كوردو اللي كيفرونشي نوتر بروجي، يعني كاع لي كوردو كو سوا واد ولا شعبة ولا اي حاجه، يعني ان كوردو اللي يدوز لينا في البروجي ديالنا. يعني كنحاولوا نشوفوا البروجي ديالنا امبلونتيوه سور لا كارت توبوغرافيك، يعني كنحطوه فوق لا كارت توبوغرافيك، وكنشوفوا لي كوردو الشعبي ولا الوديان اللي دايزين لا في البروجي ديالنا كما كتشوفوا هنايا. باغ اكزومبل فوالا عندنا ان كوردو، واحد الكوردو يعني سوا شعبة او لا واد، يعني واحد المجرى ديال الماء كيدوز لينا في وسط البروجي ديالنا. فاش كنحددو كاع لي كوردو اللي كاينين كنحاولوا نشوفوا لي باسان ديالهم، يعني نحددوا لي دي بي ديال شاك كوردو، يعني لي دي بي يعني لو دي بي اللي كيوصل لينا هنايا في البوان ديال الفرانشيسمون، في البوان فاش كيدوز لينا هاد الكوردو في البروجي خصنا نعرفوا لو دي بي اللي كيوصل لينا هنايا. الوغ لي زيتاب ديال ليتود هيدرولوجيك كاين 3 زيتاب اسونسييل. البروميير ايتاب هي كنشوفوا لا كارت توبوغرافيك، كنقلبوا على لا كارت توبوغرافيك اللي كاين فيها البروجي ديالنا، كو سوا ديال واحد على 50,000 ولا واحد على 100,000 كيشيل. خصنا نحاولوا اننا نشوفوا دي كارت توبوغرافيك اللي هما اكتويل، حيت كاينين القدام باغ اكزومبل تقدر ما تلقاش مثلا دي شعبة ولا دي واد ما كاينينش فيهم. نحاولوا نقلبوا على دي كارت توبوغرافيك اللي هما اكتويل. من بعد ما كنلقاو لي كارت توبوغرافيك كنديرو لي ديليميطاسيون ديال لي باسان فيرسو. ديليميطاسيون ديال لي باسان فيرسو سا فو دير اننا خصنا نحددو السوبرفيسي ديال الباسان ديالنا مع البيريمتر، كنحددو لي زالتيتود ماكس و لي زالتيتود مين، ومنهم كنخرجو لا هوتور اش اللي هي لالتيتود ماكس ناقص لالتيتود مين، وكنحددو اللونغور ديال الكوردو يعني لو بلو غران. ومن هاد دو بارامتر كنخرجو لا بونت موين اللي هي مهمة في ليتود هيدرولوجيك اللي هي اش سور ال. و تخوازيام ايطاب هي لي كالكول دي دي بي. غادي نحاولو نشوفو شاك ايطاب وشنو كيدار فيها. نبداو بلا كارت توبوغرافيك. بالنسبة لي كارت توبوغرافيك كاين دي سيت من فاش كنلقاوهم. باغ اكزومبل انا حطيت واحد جوج هنايا وغنحاول نخلي لكم لي ليان ديالهم في الديسكريبسيون. كاين جيو رشيد او لا جيو جمال. فوالا هذا ان اكزومبل ديال واحد لا كارت توبوغرافيك اللي كتساعدنا باش اننا نديرو ديليميطاسيون ديال لي باسان فيرسو ديالنا. باغ اكزومبل كنحطو لا كارت توبوغرافيك كنامبلونطيوها في لي كوردوني ريال ديالها، وكنحطو فوقها البروجي، يعني انطلاقا من لوفي توبوغرافيك كنحطوها هنايا وكتجينا فوق لا كارت توبوغرافيك. يعني من خلالها كنعرفوا لي كوردو اللي كيدوزو لينا في البروجي ديالنا. هذه ليطاب الاولى. كتجي الدوزيام ايطاب اللي هي تري امبورطونط اللي هي ديليميطاسيون ديال لي باسان فيرسو. يعني حددنا كما شفنا هنايا حددنا كاع لي كوردو اللي دايزين لينا في البروجي في الروت ديالنا في الطريق، يعني كنحددو كاع لي كوردو اللي كاينين كاملين كنحطوهم في لا كارت توبوغرافيك كنديليميتيوهم. مازال غادي نشوفو في سيونس اخرى كيفاش نديرو ديليميطاسيون ديال لي باسان فيرسو. من بعد ما كنديليميتيو لي باسان فيرسو كنحددو لي كاركتيرستيك ديالهم، يعني كاع لي كوردو اللي كاينين كنحددو لي كاركتيرستيك ديال شاك باسان. بالنسبه للديليميطاسيون كاين دو ميثود كو سوا مانيويل او لا كنخدمو ان لوجيسيال. بارمي لي لوجيسيال اللي كنستعملو اللي كيتخدمو بزاف كاين جلوبال مابا و اكجيس، هادو هما اللي كيتخدمو بزاف.
وغنحاولوا ان شاء الله في دي سيونس خوين اننا نديرو مثلا ان اكزومبل ديال ديليميتاسيون كو سوسوا بالمانيوال او لا باللوجيسيال. وبالنسبه للمانيوال كاين لوتوكاد. لوتوكاد يعني كنهزو لا كارت توبوغرافيك، كنديرو لها جيو ريفرونسمون، يعني كنحطوها في لي كوردوني غير هي اللي ولها في الاوتوكاد، وكنحطو لي بوين توبوغرافيك اللي عندنا، وباش كتجينا باش كيجيونا لي بوين توبوغرافيك سور لا كارت توبوغرافيك. ومن هنا كنعرفو البروجي ديالنا فاش كاين سور لا كارت، وكنحددو لي كوردون اللي عندنا، وكنديرو ديليميتاسيون ديال لي باسان فيرسو اللي كاينين في لو بروجي. troisième étape après من بعد ما حددنا لي كاركتيرستيك ديال شاك باسان فيرسو، يعني اللي هي سوبرفيسيال، بيريمتر، لالتيتود ماكس، لالتيتود مين، اي لونغور، كندوزو لي كالكول ديال لي دي بي. الكالكول ديال دي بي كيدار بلي ميثود، دي ميثود كيتسموا دي ميثود امبيريك اللي ديبون ديال السوبرفيسي ديال الباسان. كنشوفو السوبرفيسي ديال الباسان على حسابها كنشوفو الميثود اللي غنخدمو. باغ اكزومبل الا كانت صغر من 1 كيلومتر كاري كنخدمو بهاد 3 ميثود: ماكمات، بيوكلي، وراسيونيل. وكناخدو لا فالور ماكسيمال في الدي في، كناخدو لا فالور ماكسيمال. الا كانت ما بين 1 و 10 كيلومتر كاري كنخدمو 2 ميثود: راسيونيل مع بيوكلي، وكناخدو لو ماكس. وكنشوفو عاوتاني الا كانت ما بين 10 25 نخدمو بهاد 3 ميثود، وهنايا كناخدو المويان. ونفس الشيء الا كانت كبر من 25 كيلومتر كاري. بالنسبه لي لوجيسيال اللي كنخدمو قلنا في الديليميتاسيون، كاين جلوبال مابا، هذا هو الانترفاس ديالو. غادي مازال غنشوفو نديرو فيه ان اكزومبل، وغنديرو ان اكزومبل في ديليميتاسيون مانيوال سور اوتوكاد. وفي الديسكريبسيون نحاول نخلي لكم لي ليان ديال هاد لي سيت فاش تيليشارجيو لي كارت توبوغرافيك. وسي غنخلي لكم واحد الوورد اللي فيه هاد لي ميثود مع لي ديتاي ديال شاك ميثود ولي ديتاي ولي بارامتر اللي خصنا باش نحسبو لو دي بي.